اسكو تعرفوا الحكايه تاع هذا الفرماج؟ سيفو بلي قبل ما نبداو بارطاجيو لا فيديو وجيبوا صحابكم يتفرجوا معاكم. في القرن الحادي عشر كان واحد الراعي راعى بالاغنام تاعو في جبال مدينه غوكفور في فرنسا، وهاد البلاصه معمره بالكهوف. هذا الراعي حس بالجوع، جبد مرصو تاع خبز فيه الفرماج اللي كان مخدوم بالحليب تاع الاغنام. كي جا ياكل شاف واحد المراه هي تانت كانت ترعى. ايا ديسيدي يخلي هذاك الخبز في الكهف اللي كان قدامه ويروح يتبع هذيك المراه. شغل كي شافها نسى كامل الجوع. بعد مده تفكر هذاك الخبز ورجع لنفس البلاصه اللي كان فيها. لقى بلي هذاك الخبز والفرماج تعفنو كامل، مي تالمون كان جيعان كلاه وعجبو بزاف. قرر انه يعاود هذيك التجربه ونجحت له، ولا هو يبيع هذاك الفرماج في المنطقه تاعو. وهذه هي الحكايه تاع فخوماج لو روكفور. ايا دوك نفسروا علميا واش صرا. الخبز تاع هذا السيد نبت فيه الموازيسير بينيسيليوم روكفور، لهذا تاني مسمينو على هذه المنطقه لانه متواجد بكثره في الكهوف تاع هذه البلاصه. والكهف وين حط فيه الخبز كان معمر بالهوميديتي، وهذا هو الجو الملائم لنمو الفطريات. وهذاك الفتره بالذات راح قوى النكهه والذوق تاع هذاك الجبن على ديك رجع بزاف بنين. هذا الجبن انتشر بزاف هذيك المنطقه ورجع محتكر عليها فقط بامر من الملك تاعهم، لان هذاك الجبن من بعد ولا يساوي ذهب وسموه الفخوماج دي روا. حتى عام 1600 المناطق المجاوره رجعوا يقلدوا هذاك الفرماج، لكن الاصل باقي الى يومنا هذا بنفس الطريقه التقليديه. دوك نوريكم كيفاه. اول حاجه لازم يزرعوا البينيسيليوم روكفور. راح يزرعوه داخل لو بان دو ساكل. لازم يطيبوا هذاك الخبز في حراره 100 درجه وتنحرق كامل لاكخوت البرانيه. كي تنحرق هذيك القشره يولي الدخلاني كامل معقم. ابخي راح يديروا 4 ثقبات فوق هذيك الخبزه كما راكم تشوفوا، ويدخلوا داخلهم هذاك الفطر ويخلوه داخل الكهف وين تكون ليميديتي بزاف وتكون عندهم قناه تاع تهويه. بعد مده كي ينمو هذاك الفطر راح يقسموا هذيك الخبز لدي مورسو ويرحوهم كامل حتى يولي بودره. ابخي هذيك لا بودره راح يزيدوها لو كاي تاع الحليب، والحليب لازم يكون لي دو بروبي لا غاس دو لا كون، باسكو هاد لا غاس يكون الحليب تاعها معمر بلا ماتيغ غاس. هذاك الفرomاج راح يخلوه يطيب داخل هذاك الكهف لمده 14 يوم. من بعد راح يغطوه بورق تاع القصدير. هذاك الورق تاع القصدير راح يحبس لو ديفلوبمون تاع الموازي باش ما يخليش الفرماج يفسد. ابخي يخبوا هذاك الفرomاج في شامبر دو فريغو من 3 موا حتى ل 12 شهر. كل ما كان قديم كل ما اكتمل القوام تاعو. كاين طريقه اندستريال وين هذاك الفطر يزرعوه في المختبر بيحافظوا على نفس الطعم طول العام، ويرجعوه ليكيد ماشي بودره كيما في الطريقه التقليديه، ويديروه في الحليب ماشي في لوكاي. هذا هو الفرق اللي بيناتهم، لكن لازم يخلوه يطيب داخل الكهف باه يدو التسميات تاع جبن روكفور اصلي. كاضافه هذا الكهوف لحد الان مازالت تستقطب 10,000 زائر سنويا ويشوفوا كيفاش يخدم هذاك الفرماج لداخل. خلونا رايكم في التعليقات، نتلاقوا في فيديو الجاي ان شاء الله.